اهلا ومرحبا بكم اعزائي الطلبه في كل بيت وفي كل مكان. معكم مستر عزت في قناتي عمو زيزو. يتجدد اللقاء مع ماده الفيزياء للصف الاول الثانوي للترم الثاني. هشرح لكم درس النهارده بطريقه مبسطه ومفصله مع الامثله، وهتلاقي في الاخر ملخص كامل للدرس، وكمان هتلاقي واجب واسئله. حضرتك هتحل الواجب وتبعت الاجابات في التعليقات. لو احتجت اي مساعده في الماده ما تترددش واكتب في التعليقات، هتلاقيني دايما موجود. القناه هتساعدك تذاكر اونلاين من البيت وتقفل الماده بدون دروس خصوصيه، بجانب متابعه دوريه واسئله ومراجعات وامتحانات، وكله بالمجان. ما تنساش تشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد. وبدون تاخير يلا نبدا في درس النهارده، وهو كميه التحرك. عشان نفهم كمية التحرك كويس جدا محتاجين نركز على أربع عناصر ملهمش خامس. العنصر الأول هو التعريف، العنصر الثاني هو وحدة القياس، العنصر الثالث هو العوامل المؤثرة، والعنصر الرابع اللي هو القانون. طيب إيه هو تعريف كمية التحرك، أو هنفهم إزاي كمية التحرك؟ بالنسبة لتعريف كمية التحرك ركزوا معايا أوي في المثال اللي هقوله ده، عشان ده مفتاح درس النهارده. لو عندنا عربيتين، عربية صغيرة وعربية كبيرة، الاتنين بيتحركوا. العربية الصغيرة بتتحرك بسرعة صغيرة، والعربية الكبيرة بتتحرك بسرعة أكبر. لو الاتنين اصطدموا بطفاية حريق في الطريق، العربية الكبيرة طبعا هي اللي هتحرك طفاية الحريق من مكانها. طيب نستنتج من هنا ايه؟ نستنتج ان في علاقة بين كتلة الجسم وسرعته وبين التأثير اللي بينتج عنه. العلاقة دي كمية التحرك. العلاقة دي بنسميها ايه؟ كمية التحرك. يعني ببساطة كمية التحرك هي علاقة بين سرعة الجسم وكتلته. ده بالنسبة لأول عنصر معانا. تاني عنصر معانا اللي هو القانون. القانون بتاع كمية التحرك، في 3 قوانين لكمية التحرك بنستخدمهم في حل المسائل. في الأول حاجة دي الصيغة العامة للقانون اللي احنا مستنتجينها من المثال، ان البي بيساوي الام في البي. تاني قانون البي في حالة المقارنة بين كميتين تحرك بي 1 وبي 2، نفس القانون بس يا دوبك ايه؟ بيترقم بي ام 1 بي 1 على ام. دلتا بي اللي هو التغير في كمية التحرك هيساوي دلتا بي قبل التحرك ودلتا بي بعد التحرك. وحدات القياس ومعادلات الأبعاد. وحدات القياس طبعا احنا اتعلمنا واخدنا في الفيديوهات اللي قبل كده ازاي وحدة القياس لكمية التحرك. مثلا أبسط مثال، كمية التحرك عبارة عن الكتلة في السرعة. طيب لما تيجي تجيب وحدة قياس لكمية التحرك هتجيب وحدة قياس الكتلة في وحدة قياس السرعة. أي وحدة بس. ناخد مثلا الكيلو جرام وحدة قياس الكتلة في وحدة قياس السرعة اللي هي متر على الثانية. كده جبنا وحدة قياس الكتلة بطريقة بسيطة جدا في معادلة الأبعاد الخاصة بيه. عندنا ده بالنسبة للعنصر الثاني. العنصر الثالث العوامل اللي بتأثر على كمية التحرك. من القانون برضه كل حاجة بنجيبها من القانون بتتوقف على السرعة رقم 1 وبتتوقف على الكتلة رقم 2. يلا بس في ملاحظة بسيطة قبل ما ننتقل على العنصر اللي بعد كده. كمية التحرك من الشكل اللي قدامنا دي كمية متجهة. ليه كمية متجهة؟ نقف ونسأل بعض السؤال ده. لأنك لو جيت هتلاقي إن الكتلة دي كمية إيه؟ قياسية أو كمية أساسية، والسرعة دي كمية إيه؟ متجهة. حاصل ضرب كمية متجهة قياسية بيدي كمية متجهة. عندنا بعد كده العلاقة بين السرعة اللي هو الرسم البياني. زي ما انتم شايفين من الشكل دي علاقة إيه؟ طردية. يعني إيه علاقة طردية؟ بتزيد لما السرعة بتزيد كمية التحرك ايه؟ بتزيد عشان الاتنين مع بعض في البسط. ان البي بيساوي ايه؟ ام البي، الاتنين مع بعض في البسط. طلع التناسب بينهم طردي. عندنا بعد كده التحرك في جسم ساكن بتساوي صفر. تبع القانون. ازاي الكلام ده؟ عندك ان البي بيساوي الام في البي زي ما احنا قلنا. البي بيساوي الام في الايه؟ في البي. طيب لو الكتلة بصفر، اي حاجة بصفر، قصدي لو السرعة صفر في ام هتديك صفر، كمية التحرك بالتالي هتكون صفر مهما كانت كتلة الايه؟ الجسم. ولما سرعته بتساوي صفر أي حاجة بصفر. طيب الملاحظة الثانية كانت كتلته صغيرة. لو عندك نملة مثلا، بلاش نملة، عندنا ذرة مثلا كمية التحرك فيها لا تساوي صفر، لأن تبع للقانون أي كتلة بسرعة فبالتالي هيبقى ليه كمية تحرك. عندنا بعد كده والسرعة والزمن. لو حد جه سأل عن العلاقة بين كمية التحرك والسرعة والزمن دي تسميها علاقة تناظر. يعني ايه علاقة تناظر؟ يعني لو رسمت رسم بياني بين السرعة والزمن هو الرسم البياني لكمية التحرك والايه؟ والزمن. ونفس الموضوع برضو بالنسبة لايه؟ للعجل.
البي بيساوي الام في البي، هتلاقي ان السرعه بتتناسب طردي مع كميه التحرك، يعني لما كميه التحرك بتزيد السرعه هتزيد. طيب باني مع الزمن هنا، ونفس الموضوع بالنسبه للعجله سواء كانت منتظمه او غير منتظمه، سالبه او موجبه. يلا بينا بسرعه يا مستر على العنصر اللي بعد كده. عندنا بعد كده امثله. جاب لكم المثال الاولاني ده عباره عن تعويض مباشر، جسم كتلته 800 كيلو جرام يتحرك بسرعه 20 متر على الثانيه، كميه التحرك بتاعته بتساوي ايه؟ زي ما اتعودنا حل اي بنكتب المعطيات، ثاني خطوه بنكتب القانون، ثالث خطوه بنعوض. طيب المعطيات اللي عندنا في المساله، عندنا الكتله ب 100 كيلو جرام زي ما موجود، والسرعه ب 20 متر على الثانيه. القانون اللي عندنا ان الايه؟ البي بيساوي الايه؟ البي بيساوي الام في البي. الام عندنا بكام؟ ثلاث خطوات، 100 في 20 يديك كام؟ 2000. 2000 دي اختصارها 10 اس 3، واهم حاجه ما تنساش وحده القياس اللي هي كيلو جرام في متر على الثانيه. المثال الثاني، لما الكرة بتسقط كتلتها 7/10 كيلو جرام بتسقط من راسية من السقوط، ده في السقوط الحر اللي كنا أخدناه في الترم الأول، إن ارتفاع 5 إلى لحظة اصطدامها بسطح الأرض. لو عايز تعرف مسألة ارجع للفيديو بتاع معادلات الحركة ما ببساطة جدا في المثلث، أنا هعرف أنت هتعرف فيه أي معادلة تستخدمها في الحل. طيب زي ما أول حاجة بنكتب المعطيات زي ما موجود قدامنا في الشكل، ثاني حاجة بنكتب القانون، هنا استخدم المعادله الثانيه للحركه. وعايز تعرف ليه ارجع للدرس بتاع معادله الحركه في القناه. ليه في تربيع بيساوي في اي تربيع زائد 2، كان المفروض 2 اي دي، بس الاي هنا اللي هي العجله بتناظر عجله الجاذبيه الارضيه اللي هي جي، فهتبقى 2 جي دي. تعوض في القانون هيطلع عندك 10 جذر 10، وما تنساش اهم حاجه وحده القياس. البي بتساوي الام في البي، احنا جبنا من هنا الايه؟ البي. هتضرب الكتله اللي عندنا في المساله تضربها في البي اللي انت طلعتها من القانون بتاع قانون معادله الحركه الثانيه، هيديك كميه التحرك، واهم حاجه ما تنساش وحده القياس. تمام يا مستر؟ يلا بينا بسرعه على المثال التالي. يقوم شخص بتسديد رميه بكره سهله، اي النقاط التاليه تكون عندها كميه التحرك اكبر ما يمكن. طالب كمية تحرك بي أكبر ما يمكن. لو جيت بصيت لقانون كمية التحرك من البي بيساوي امتى تكون البي أكبر ما يمكن؟ احنا قلنا التناسب طرد، أكيد لما البي والام بيكونوا أكبر ما يمكن. طيب في الشكل اللي قدامنا الكرة، احنا عندنا كتلة الكرة ثابتة، ايه اللي ممكن يزيد هنا؟ السرعة. طب امتى السرعة تكون أكبر ما يمكن؟ لو جيت لاحظت إن العجلة هنا ايه؟ تناقصي، كل ما الجسم بيعلى لفوق سرعته ايه؟ بتقل، عشان الجاذبية بتشده لايه؟ لتحت. فبالتالي عندك هتكون سرعته ايه؟ اعلى ما يمكن، عشان ايه؟ اقل جاذبيه، انما هنا ايه؟ اعلى جاذبيه، فبالتالي حركته اعلى ايه؟ ما يمكن. الحل بي بيساوي الام في الفي، سرعه الكره تقل كلما زاد ارتفاعها لاعلى نتيجه لايه؟ للجاذبيه، فبالتالي السرعه هتكون اكبر ما يمكن عند النقطه ايه. قشطه مستر؟ يلا بينا بسرعه على الواجب. ده لينك الواجب ولينك التلخيص اللي هتلاقيه في الاخر هسيبه لك في الوصف بتاع الفيديو. هتحل الواجب وتبعت الاجابات بارقامها في التعليقات. يعني مثلا السؤال الاول عندك الاجابه بتاعته طلعت مثلا وليكن ب، هتكتب 1 وب، دي كده اجابه السؤال الثاني، مش اجابه السؤال الاول، وهكذا بالنسبه للسؤال الثاني والسؤال الثالث. ده ملخص اللي قدامنا، ده ملخص كامل للدرس، عباره عن صفحه ونص. هتجمع لو ان شاء الله لو ماشي معاه في الفيديوهات هتجمع ملخصات الماده كلها، ملخص الماده كله ما يكملش في 10 15 فاحتاج ان شاء الله في الفيديو القادم هنشرح قانون نيوتن الثاني. ميعادنا يوم الاربعاء الساعه 7 مساء. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.